السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي ستركتور. شنو هما لي ستركتور؟ وقتاش تنستعملوا لي ستركتور؟ علاش تنستخدموهم؟ وكيفاش تنديروا لي تريتمون عليهم؟ بون، هنا عندي واحد ليكزامبل. écrire un programme qui nous permet de saisir les noms, les prénoms et les notes d'une classe. La solution اللي تنعرف انا لحد الان هي لي طابلو. لو طابلو لا ديفينيسيون ديالو هي c'est un ensemble de valeurs de même type. هنا عندي واحد المشكل. كنلاحظ ان لي نون لي برينون ما كاينش مشكل حيت هما دو تيب شان دو كاركتير، مي لي نوت ما يمكنش يكونوا شان دو كاركتير. اذا هنا لي سبيسياليست خرجوا واحد لا سوليسيون اللي سميتها لي ستركتور. اذا سي كوا اون ستركتور؟ نقدروا نقولوا سي ان طابلو او لا c'est une variable qui nous permet de regrouper les valeurs de types différents. العكس ديال لي طابلو، لي طابلو حدهم تيعطيوني regrouper les valeurs de type du même type. اما les structures يمكن لي نستوكي فيها des valeurs de type différents. لا ديكلاراسيون ديالنا ديال structure كتكون هكا. كنكتب لو مو spécial type le nom du type نسميه على حساب الحاجه ديالي يكون سينيفيكاتيف ايغال ستركتور. هذه ديما كتكون لاتريبيو ان بحال لو نون لو برينون اي لو تيب ديالو حداه فان ستركتور. باغ اكزومبل هنا عندي انا واحد لا ستركتور ديال ليتيديون. تيب سميت انايا étudiant ايغال ستركتور. لو شون ديالي الاول هو لو نون دو تيب شان دو كاركتير. لو برينون تيب شان دو كاركتير اي لاج c'est un entier. Fin. structure لابد نديكلاريها قبل ما نبدا خدام بها، حيت هي سيت اون فاريابل نديكلاريها عادي. فاريابل نسميها نعطيها واحد الاسم ديال هاد لا فاريابل اي لو تيب ديالها غادي يكون دو تيب ستركتور اللي سميتها ايتوديون. اذا لو تيب ديالها ايتوديون، يعني باش نقدر نخدم بهاد ثلاثه ديال لي شون. البروغرام ديالي غيكون هكا. début écrire entre le nom باش ناكسيدي لداك لو نون اللي كاين في ستركتور ديال هاد لا فاريابل étudiant. كنخدم ب etd يعني لو نون ديال هاد لا فاريابل بوين لو شون اللي كاين في ستركتور، حيت هاد لا فاريابل دو تيب étudiant و étudiant سي اون ستركتور اللي ديفينيتها في الاول. كندير لو نون ديال لا فاريابل بوين لو نون. هنا كندير لا سيزي ديال لو نون ديالي في داك لو شون. écrire بحال كيما درت دابا entre le nom و حتى هو غيتستوكا في etd.prénom. écrire entre l'âge etd le nom de la variable .âge، يعني وفي لافيشاج داكشي اللي غيكون نيت. le nom prénom égal، يعني هنايا كنقول لها راه غتجي واحد لا فالور تسناها ورا لا فيرغول. لا بروميير فالور هي ديال لو نون etd.nom فيرغول لا دوزيام اللي غتكون هنايا etd.prénom و لا troisième etd.âge. كاينه واحد لاستيوس. مثلا انا باغي هنا درت غير ديال étudiant واحد. انا بغيت ندخل بزاف ديال لي زيتوديون وكلهم يخدموا على داك ستركتور. لاستيوس ديالنا هي غنديرو ان طابلو دو ستركتور. كيفاش غادي نديرو؟ في الديكلاراسيون هنايا ديال لا ستركتور غتكون عاديه، ما غادي نقيس فيها والو، ما غيتبدل فيها والو. وفي لا ديكلاراسيون ديال لا فاريابل ستركتور دو تيب ستركتور هي اللي غادي نبدل فيها. يعني هنايا etd غادي يولي ان طابلو، يعني ليتيديون اللي غيكون سميتو etd لا فاريابل etd غيكون هو هنايا 0. لو دوزيام etd entre parenthèses 1. وهي غادا لي فاريابل ديالي هنايا اللي غادي نحتاجهم الكونتور و لو نومبر ديال لي زيليف. début écrire entrer le nombre d'élèves. lire n. ناخد هاد n من عند لوتيليزاتور باش نشوف شحال غادي ندير ديال لي زيليف باش نخدم بها في لا بوكل ديالي. pour i allant de 0 à n moins 1 faire entrer le nom. كما شفنا غير هنا غادي نزيد لو كونتور باش يدار لي على لو بروميير. بحال هنايا في لوكا الاول عندي اي فيها 0، غيمشي ليا من ليتيديون 0 يعني الاولاني غادي يدير ليا لا سيزي في هاد لو نون ديالو اللي خداه من ستركتور غادي يخشيه هنايا
écrire entre le prénom عاوتاني la même chose etd entre parenthèses i point prénom. يعني هنايا هاد اي كل مره زاد بواحد، كل مره غيزيد ليا ليتيديون اللي كاين من بعد داك القديم. بحال هنايا ليتيديون زيرو، ملي غادي تانكريمونطا ليا لا بوكل ديالي بواحد، هنا غيولي اتيديون ان بوان نو، يعني غندخل في ليتيديون ان بوان نو غندخل ديك لا فالور اللي غتجي كل مره تيتانكريمونطا بواحد. هاد اي كتبدل و لومبلاسمون ديال لي فالور اللي كيدخلوا في لا سيزي كيتبدلوا حتى همايا. هكا غندير كاع لي شون لو برينون و لاج حتى هو فان بوغ ديالي. في لافيشاج ميم شوز، يعني بوغ اي الون دو 0 ا ان موان 1 فيغ نافيشي داكشي، وعاوتاني هنايا اونتر بارونتيز اي كل مره تيتزاد بواحد تيتبدل لومبلاسمون. لاستيس 2 يعني نقدر ندير ستركتور وسط ستركتور. كيفاش؟ مثلا انا عندي هنا في هذا ليكزامبل on veut saisir le nom et le prénom et la date de naissance d'un étudiant. La date est composée de l'année, le mois, le jour. يعني l'étudiant عنده la date de naissance كشون، وداك لو شون نيت هو راه ستركتور اللي فيها لاني لو موا اي لو جور. كيفاش غادي ندير؟ نديكلاري ليتيديون ديالي عادي ستركتور نون برينون دات نيسونس، وهاد دات نيسونس دو تيب دات، وهاد دات راها ستركتور اللي فيها لو جور لو موا لاني. نديكلاريها الفوق ولا لتحت ما كاينش مشكل، غير انا سبقتها باش تبان. غادي نديكلاري لا فاريابل ديالي عاديه فاريابل étudiant de type étudiant اللي هو لو نون دو لا ستركتور. هنايا لي بروميي شون عاديين ما فيهم حتى شي حاجه اونتر لو نون etd.nom etd.prénom. هنايا فين عندي لا كومبلكسيتي غادي نشوف اونتر لا دات دو نيسونس اونتر لاني هي الاولى، وكيفاش غادي ناكسيدي لهاد لاني هادي اللي كاينه وسط لا ستركتور دات، و دات كاينه وسط لا ستركتور étudiant. هاهي دات نيسونس دو تيب دات، و دات هي هادي اللي فيها هاد الثلاثه هادي، ولاني هي اللي كاينه وسط هاد لا دات اللي كاينه لو تيب ديال لو شون دات نيسونس اللي هو هذا. الوغ كيفاش غادي نديرو ليها؟ كنجي هنا كندير etd يعني لو نون دو لا فاريابل étudiant بوين دات نيسونس يعني لا ستركتور دات نيسونس بوين لو شون اللي باغي انا هو اني. هكا كندير لي شون اللي جايين اونتر لو موا، عاوتاني لو نون دو لا فاريابل بوين باش ناكسيدي لو موا خاصني ندير بوين يعني لو نون دو لا ستركتور دات نيس بوين لو شون هو لو موا. هكا كنكونو شرحنا لي ستركتور. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.